السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان، أهلا بكم إلى قناتكم هشام في اليابان، التي يقدم لكم فيها كل ما يتعلق بهذا الكوكب الجميل من عادات وتقاليد وثقافة ومعلومات ومناسبات غريبة وأغرب. جولتنا اليوم تستمر بكم في واحدة من محافظات اليابان اللي اسمها شيزوكا. جايين إلى مدينة إيزو، فيها من المناظر الطبيعية اللي فيها شلالات جورن. هذه الشلالات واحدة من 100 أفضل شلال في اليابان بحسب تصنيف وزارة البيئة. وحسب الرواية التراث الشعبي يقال إن هذه المنطقة كانت تسكن فيها العنكبوت الشريرة جورو جومو. أوه، صح. كانت هذه العنكبوت تتحول إلى حسناء لإغواء الرجال إلى شباكها، ثم نيوم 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 تأكلهم. تشتهر مدينة إيزو بإنتاج أفضل أنواع نبات الوسابي في اليابان، ويبدو أن الوسابي يحتاج للسقاية باستمرار، ولذلك أفضل مكان لزراعته جنب الشلال وبنظام المناسيب أو التدريج. وهذه لمحة ذكية مقتبسة من شركة أديداس وأصبحت وسابي ديس. شنو الدرس اللي نستفيدوه من هذا الموقف؟ المرأة تكر والراجل بجرتها. موقف السيارة هذا يعمل بمبدأ الأمانة، حاطط صندوق وحاطط التكلفة، وعلى اللي يركن السيارة أن يكون أمينا ويضع المبلغ في هذا الصندوق. نحن ركننا السيارة هنا. لفت انتباهي هذا التمثال، ما يبدوش أن شكله ياباني، ولذلك اجتهدت شوية وعرفت المعلومة. التمثال هذا اللي وراي هو لتمثال أميرال بحري أمريكي جاء في عام 1805 أو 53 لليابان، وطلب منهم أنهم ينفتحوا في التجارة على العالم، فانفتحوا لدرجة أن داروا شارع باسمه هنا. خلينا نشوف الشارع ده. طلب الأميرال الأمريكي ماثيو بيري من اليابان أن تفتح موانئها للسفن الأمريكية حتى يتبادلوا في التجارة، وتم توقيع معاهدة للسلام في العام التالي، وازدهرت المنطقة. شاهدت هذا المدخل فاعتقدت أنه لمعبد شيراهاما الشهير، فمضيت قدما، ولكني وصلت إلى مكان يبدو أنه مكب للقمامة، ولا يوجد أي شيء يدل على معالم معبد أو أي شيء من هذا القبيل، ولذلك واحد يرجع أحسن. شيراهاما جينجا. أخيرا لقيت اللافتة ولقيت المدخل اللي شكله كأنه مدخل رسمي، أكيد هذا. فرجت شوية على المعالم يمين يسار وقلت يلا أكمل الطريق الواضحة، وطبعا ما فيش أوضح من هذه الدروج. أركب يا هشام. وين وصلنا؟ هذه نهاية المطاف، ولا يوجد أي شكل من أشكال البحر في المنطقة هذه. يبدو أن الموضوع مازال مطول. نعود أدراجنا أحسن. أمس الصغار جو لي هنا ومشوا لي منطقة فيها بحر، أنا مش قادر ألاقي البحر وين. خشيت أنا ركبت فوقك يا غادي، يعني نبي نمشي الجاديكا في غادي كهف الصير، كيف يمشوا له مانيش عارف. يلا خلينا نجرب طريقة هي مكتوبة غادي. ويقولوا الثالثة ثابتة. أخيرا وصلنا لشاطئ البحر. يقول حكيم الزمان إذا أردت أن تعبر إلى بر الأمان فعليك أن تنتظر أن يفترق ما بين البحران. يا سلام. السيارات مش شو بيعملوا عشان قاعد يبارك لهم فيهم.
هاي قدرا لحقنا على عادة من العادات اللي يديروا فيها في راس السنة، لما يشتروا سيارات جديدة أو يبي سيارة تطلع لها حقها، يجيبها هنا عند الراهب متاع المعبد ويباركها لهم زعماتك، عشان باش ما تبداش فيها أي شيء شر يحصل لها السيارة. تو احنا في منطقة اسمها تسوميكيزاكي، فيها مهرجان للأزهار على شط البحر، وفي منارة قديمة اللي بنشوفوها توا. المعروف ان اليابان اكثر من 90% من اراضيها جبلية بركانية، وبالتالي وين ما بتمشي بيقابلك يا بركان يا جبل يا بحر. اها فهمت حاجة توا، شفت المنارة توا هذه اللي وراي كنا فيها قبل شوية، توا في لقطة تبي تصير، ركزوا معي بس شوية، خليكم مركزين خليكم مركزين. اوكي اوكي اوكي. اها قلب الحب مع المنارة، معناتها انا نحب المنارة. مني ما يحبش المنارة، تونير ودرب السفن التائهة، فكنا من الكلام اهو. هذا الماجما البركانية كيف تركب. ماشي ماشي ماشي، سبحان الله سبحان الله سبحان الخالق. أنا توقعت إن هي حديقة زهور، لكن هي طلعت أكثر من حديقة زهور، يعني الزهور اللي فيها مش بارزة هلبة، الأكثر بروزا هو المناظر الطبيعية، التقاء البحر مع الأمواج، البحر مع الأمواج حلوة هي، التقاء البحر مع الصخور البركانية والكلام هذا، يعني هذه هي كانت المتعة اللي في الجولة هذه. شكلها التجارة كانت مزدهرة بين الأمريكان والمدينة هذه. والله النوارس تقول مدربينهم يطلعوا مع السفينة ويرجعوا مع السفينة، لما يوصلوا للمرسى يقعدوا في المية يستنوا لما تطلع السفينة يطيروا معها ياخذوا رزقهم وبعدين وهلم جرة. هذه الجولة البحرية انتهت والحمد لله. الآن ننتقل بكم إلى مكان آخر، قاعدين في محافظة شيزوكا في مدينة إيزو وشيمودا، ممكن تسموه شاطئ النخيل. وصلنا إلى محطتنا الأخيرة في محافظة شيزوكا، الآن نحن في مدينة اسمها إيزو. بدينا نقرب شوي لناحية طوكيو، فيها مهرجان للأنوار، خلينا نتفرج عليه باش نختموا به حلقة اليوم، تابعونا.
شاء الله يكون عجبكم العرض حتى هو بس. وصلنا لنهاية الفيديو بتاع اليوم. لو عجبكم ما تنسوش تديروا له اعجاب وتحاولوا تشيروا عشان الاخرين يتفرجوا عليه. اللي مش مشترك في القناة يحاول يشترك فيها فضلا وليس امرا. انتظروني في فيديوهات قادمة ان شاء الله، لكن اهم من هذا كله خلوكم ديما رايقين. السلام عليكم.